الحمد لله نحمده تعالى ونستعين به ونستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليمًا كثيرًا مزيدًا إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم والسامعين وجميع المسلمين من الفتن والبدع والضلالات والنار. معاشر المسلمين عباد الله، إن حديث الناس في هذه الأيام، إن جل حديث الناس في مجالسنا، في منتدياتنا، في لقاءاتنا هنا وهناك، يتركز عن أمرين اثنين: عن شدة الحرارة التي ما عهدناها أو لم نجربها أو لم تكن مألوفة ولا معهودة عندنا، عن شدة الحر الذي نحن فيه، فكثير منا ربما لا يستطيع أن ينام الليل من شدة الحرارة. والأمر الثاني القحط الذي أصبنا به، وتأخر الأمطار، وهذه أشياء وهي سنن كونية من رب العالمين سبحانه وبحمده. تأخر الأمطار وشدة الحرارة، فتأخر الأمطار نتج عنها شدة الحر الذي لم يكن معهودا عندنا ولا في بلادنا. النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول كما في الصحيحين من حديث أبي هريرة: اشتكت النار إلى ربها فقالت: يا رب أكل بعضي بعضا، فأذن لها بنفسين، نفس في الشتاء ونفس في الصيف، وذلك أشد ما تجدونه من الحر في الصيف، وأشد ما تجدونه من البرد في الشتاء، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. فهذه الحرارة وهذا الحر الشديد وهذا الذي نعيشه في ليلنا وفي نهارنا إنما هو من نفس جهنم، ونحن في بيئة وفي بلد لا زال باردا ولا زلنا في خير ولله الحمد والمنة. وما يعانيه ويقاسيه أبناء البلدان الأخرى، أبناء البلاد الحارة، أشد وأقسى وأدهى وأمر وأكبر، وكل هذا من نفس جهنم، وفيه ذكرى للذاكرين. الأمر الثاني الأمطار، وما أدراكم ما الأمطار، التي هي رزق الله، وفي السماء رزقكم وما توعدون. الأمطار التي بها تحيا القلوب وبها تحيا الأرض. وألم ترى قال الله سبحانه وتعالى: فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون وجعلنا من الماء كل شيء حي فإن الأمطار إذا نزلت تنعكس على الأرض فإن الأرض تخصب وينبت فيها العشب وينعكس ما في الأرض على نفوسنا، فتجد النفوس مبتهجة برحمة الله سبحانه وتعالى، وينشر رحمته وهو الولي الحميد. ورحمة الله سبحانه وتعالى بالأمطار، لكن المانع لها، لكن المؤخر لها هو أنا وأنت، هو ما تجنيه أيدينا، ما نقارفه من الذنوب والمعاصي ليلا ونهارا، سرا وجهارا. فالذنوب والمعاصي ما حلت في ديار إلا أهلكتها، ولا في قلوب إلا أعمتها، ولا في نفوس إلا أفسدتها، ولا في أجساد إلا عذبتها.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، والله لقد حذرتنا لكننا لم نرعوي، لقد نبهتنا لكننا لم نتيقظ، لقد أنذرتنا وعلمتنا ودللتنا على ما فيه عزنا ومجدنا وسعادتنا في الدنيا وفي الآخرة، لكننا لم نرفع بذلك رأسا ولم نشد به بأسا، وأعرضنا عما جئتنا به يا سيدي يا رسول الله. نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه قد أخبرنا عن أمور إن قارفناها وإن فعلناها فإن الله سيبتلينا بكوارث ومصائب عظيمة. يقول النبي الأكرم محمد صلى الله عليه وآله وسلم: يا معشر المهاجرين 5 خصال إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تدركوهن لم تظهر الفاحشة في قوم حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا، ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليهم، ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء، ولولا البهائم لم يمطروا ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذ بعض ما في أيديهم. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله ويتخيروا مما أنزل الله إلا جعل بأسهم بينهم. هذه الخصال التي استعاذ النبي صلى الله عليه وآله وسلم منها قد وقعت في أيامنا وفي عصرنا وفي دهرنا، وقعت كلها، فظهرت فينا الفواحش وأعلنا بها، وإن لم نكن نحن أنا أو أنت أو هذا أو ذاك قد وقع فيها، إلا أننا واقعون في إثمها وفي وحلها ومشاركون فيها وفي انتشارها. فإن ما تجدونه من التبرج والسفور وما تجدونه من الدعوة إلى الفاحشة عند بناتنا وعند أبنائنا ونحن ساكتون نكون مشاركين في هذا الإثم، ونكون مشاركين في هذه النتيجة وهذه العاقبة وفي هذا العقاب من الله سبحانه وتعالى. قال: لم تظهر الفاحشة في قوم حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا. هذا واقع ومحسوس ومشاهد وملموس، فكل واحد منا يجب عليه أن يتنبه لمثل هذه الأمور وأن يجعل من نفسه داعية إلى الله سبحانه وتعالى. وليس شرطا في الداعية أن يكون صاحب لحية أو أن يكون على منبر أو أن يكون إماما في محراب. كلنا دعاة إلى الله، كلنا مسلمون، كلنا يجب علينا أن نكون آمرين بالمعروف ناهين عن المنكر، لقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. على ولي الأمر الولاية العامة أو الخاصة أن يغير المنكر إذا وجده في من ولاه الله عز وجل أمره بيده. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، وهذا دوري ودورك ودور أكثر الناس. إذا رأيت منكرا فغيره وقل له اتق الله. إذا رأيت إنسانا يقع في محظور أو مخالفة تغضب الله وتغضب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فذكره بالله وانصحه وازجره عن فعله هذا. وإذا خشيت على نفسك فانسحب انسحابا سليما ولا تعرض نفسك للخطر. أما أنك تبقى في الأوهام وتتوهم أنك إذا أمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر أنك ستجر على نفسك بلاء وأنك ستجر على نفسك كلاما
قد تعرض رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم والأنبياء من قبله لكثير من الأذية من أقوامهم الذين دعوهم إلى الله، الذين دلوهم على الجنة، الذين دلوهم على ما فيه هدايتهم وسعادتهم في الدنيا وفي الآخرة. ومن أنا وأنت حتى نخاف على أنفسنا ونشفق على أنفسنا من أن تكون ردة فعل هذا المنصوح أو هذا العاصي الذي نهيته عن المنكر أو دللته على الخير. أخاف على نفسي، أخاف أن يتكلم بكلمة لا تعجبني. قد تكلموا على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وتكلموا على الأنبياء، فهذا واجبنا جميعا أن نغير المنكر. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. قال: ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات. السنين هي المجاعة، السنين هي الشدة، ونحن في مجاعة وشدة وحرب ودمار وحصار، لكننا لم نرجع إلى الله سبحانه وتعالى. وربي جل وعلا يقول: فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون، أي آيسون من كل خير. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. هذه الأحوال التي نمر بها ونعيشها، هذه المكدرات والمنغصات لحياتنا ولسعادتنا، هي رسائل ربانية من الله سبحانه وتعالى من أجل أن نرجع إلى الله جل وعلا. ففي شدة القحط وفي جفاف الأرض من الماء وشحة المياه بيننا وفي أوساطنا، هذه رسالة من الله من أجل أن نرفع أيدينا بكل ضراعة وبكل تذلل وخضوع كما كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يفعل. ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء، ولولا البهائم لم يمطروا. ضعفت عقيدتنا بالله سبحانه وتعالى، ضعف توكلنا على الله، ضعفت ثقتنا بالله سبحانه وبحمده. وتجد كثيرا من المواطنين، كثيرا من المزارعين حتى في هذه الأيام صاروا يدعون الله عز وجل المطر من أجل البهائم، من أجل المواشي، لأنهم لم يصيروا معتمدين على ما ينزل من السماء من أجل أن تنبت الأرض ويعود النفع عليهم، من أجل أن يقتاتوا بما ينزل الله من بركات السماء، وإنما يسألون الله الأمطار. كثير من الناس يسأل الله الأمطار من أجل البهائم، من أجل كما يقال من أجل الطعم للقراش. وهذا كله من الضعف، من ضعف التوكل على الله وضعف اليقين بالله سبحانه وتعالى. وإلا كيف كان الأولون؟ كانوا معتمدين على زراعتهم وعلى أراضيهم وعلى ما تكد أيديهم وعلى ما كانوا يشتغلون ويكرسون جهودهم. فتجد الواحد عند الحرث تجده متوكلا على الله. وهكذا كانت لهجاتهم، وهكذا كانت الهجلات التي تسمى كانت بالتوكل على الله سبحانه وتعالى. لكن الآن صار الأمر لا يعنينا لأننا معتمدون على غيرنا، على ما يأتينا من الخارج. فإذا حاصرنا الأعداء وإذا قطعوا علينا المنافذ فإنا نجوع من ثاني يوم لأننا لم نعتمد على أنفسنا ولم نعود أنفسنا على الاكتفاء الذاتي، واعتمدنا في لقمة العيش على غيرنا. ذنوبنا معاصينا هي من تحول بيننا وبين بركات الله وبين رحمات الله. إن العبد ليحرم الرزق بالذنب يصيبه، إن العبد ليحرم الرزق بالذنب يصيبه. قد يكون الله عز وجل كتب لك خيرا ورزقا وفيرا، لكنك تفعل منكرا، تقع في ذنب، تقع في معصية تحول بينك وبين ما عند الله عز وجل. وإذا رزقك الله لا يبارك لك في رزقك،
بسبب هذه المعصية التي فعلتها وبسبب ذلك الذنب، فإنك تكثر عليك المطالب وإن درت عليك الأرزاق من كل جانب. فعلينا أيها الإخوة الكرام في هذه الأيام أن نتوجه إلى الله سبحانه وتعالى، وأن نقلع عن ذنوبنا ومعاصينا، وأن نصلح ما بيننا وبين الله أولا، ثم وأن نصلح ما بيننا وبين غيرنا من الآخرين، نطهر قلوبنا من الأحقاد والضغائن، نتسامح، نتراحم، نتواصل. من كانت بينه وبين قريب له قطيعة فليصل رحمه وليصل قريبه. من كانت بينه وبين جاره ضغينة فليفتح صفحة جديدة من أجل أن يرحمنا الله عز وجل. من كانت بينه وبين ابنه أو زوجته أي شحناء، أو بينه وبين قريب أو بعيد بغضاء فليطهر قلبه من أجل أن ينظر الله إلى قلوبنا وهي صافية بيضاء نقية، من أجل أن نرفع أيدينا، من أجل أن نتضرع إلى الله عز وجل وقلوبنا مرضية عند الله. إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسادكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. قلت ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الملك الحق المبين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليمًا كثيرًا مزيدًا إلى يوم الدين. أما بعد أيها الإخوة الكرام، والله ثم والله لا سعادة لنا في الدنيا ولا في الآخرة إلا برجوعنا إلى الله سبحانه وتعالى إذا أصلحنا ما بيننا وبين الله، وأصلحنا ما بيننا وبين خلق الله سبحانه. فعلينا أيها الإخوة الكرام أن نعمل آيات القرآن الكريم في مثل هذه الظروف التي نمر بها. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. يأتي رجل إلى الإمام الحسن البصري يسأله الولد، قال يشكو أنه عقيم ويسأله كيف يرزقه الله الولد، فقال عليك بالاستغفار. ثم جاء الآخر يشكو شدة القحط والجدب فقال عليك بالاستغفار. وجاء الثالث يشتكي فقره فقال عليك بالاستغفار. فاستغربوا له وقالوا جاء الأول يشكو شيئا فقلت له استغفر الله، وجاء الثاني والثالث وكل يشكي شيئا أو يشتكي شيئا فقلت له استغفر الله. فقال ألم تسمع قول الله عز وجل فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. فخير الدنيا والآخرة باستغفار الله سبحانه وتعالى. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم. فالاستغفار مجلبة للأمطار، الاستغفار مجلبة للأمطار. وعلينا جميعا أن نتوجه ويجب على الدولة وعلى الجهات المعنية أن تحث الناس وتدعو الناس إلى صلاة الاستسقاء كما فعل النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فقد حصل قحط وجدب في عهد رسول الله، لكن رسول الله لم يبقى ساكنا بل علمنا كيف نتعامل مع مثل هذه الكوارث والمصائب. فخرج خاضعا متذللا. ونحن حتى إذا خرجنا للاستسقاء نخرج بزينا المناسب ونخرج بهيئتنا وكأننا مقلدون صنيع على رب العالمين سبحانه وبحمده. وأما رسول الله فقد خرج متبذلا متذللا متضرعا ودعا الله سبحانه وتعالى. ومن السنة عند الاستسقاء أن نرد المظالم إلى أهلها، وأن نتحلل ممن ظلمناهم، وأن نتوب إلى الله،
وذكروا أنه يستحب الصيام للاستسقاء، ثم نخرج للاستسقاء وقلوبنا طاهرة تقية نقية بما يرضي الله سبحانه وتعالى. والله ثم والله لو أخلص كل منا بدعوة خالصة مع الله لأغنانا الله بالأمطار عن الخروج لدعاء الاستسقاء. والله ثم والله لو دعوت أنا ودعوت أنت ودعا الخطيب الفلاني وأمن المستمع بإخلاص وتضرع ورجاء من الله لربما ما خرجنا إلا وقد سقينا. فإن رجلا يدخل على النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهو يخطب الجمعة يشكو القحط وهلكت الكذا وفعل كذا وكذا وكذا، يشكو القحط فاستسق لنا يا رسول الله. فرفع يديه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وما كان في السماء من قزعة أي من سحابة، فأغلقت السماء كلها بالسحاب وما وصلوا إلى بيوتهم إلا وهم يقطعون الماء، أو كما جاء عن الصحابي رضي الله عنه فيما رواه عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. واستمرت الأمطار أسبوعا كاملا، جاء في الحديث سبتا كاملا أي أسبوعا كاملا. فجاء نفس الآتي أو رجل غيره إلى رسول الله وهو في المنبر يخطب فقال يا رسول الله هلكت المواشي فادعوا الله. فتبسم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وقال اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على رؤوس الآكام وبطون الأودية. ففرج عنهم ما كانوا فيه وأقلعت السماء والحمد لله رب العالمين. وهذه كلها سنن أجراها الله على يد رسول الله من أجل أن نتأسى به. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. قولوا لي بربكم من منا دعا دعوة صادقة في سجوده في شدة هذا الحر وفي شدة هذا القحط؟ من منا دعا الله عز وجل أن يسقينا الغيث في سجوده؟ من منا قام في الثلث الأخير ومد يديه إلى الله سبحانه وتعالى أن يسقينا الغيث؟ لعل الله ينظر إلى قلبي أو قلبك أو قلب هذا أو ذاك أو فلان أو علان من الناس فيرحم الله عز وجل الأمة كلها ببركة دعوة صادق من الصادقين. فعلينا أن نتضرع إلى الله. ومن الاستسقاء الذي شرعه لنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم الخروج لصلاة الاستسقاء بصفات معلومة وهيئة مشروعة. ثم النوع الثاني الاستسقاء في خطبة الجمعة. الاستسقاء في خطبة الجمعة بأن يرفع الإمام أو الخطيب يديه وقت الخطبة ويمد يديه إلى السماء، ويرفع المصلون أيديهم إلى السماء بتضرع وتذلل إلى الله عز وجل ويؤمنون على دعاء الإمام. والثالث من أنواع الاستسقاء الدعاء المطلق، وأكثر ما يكون الدعاء بالاستغفار. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. صلوا وسلموا على البشير النذير والسراج المنير خير البرية وأزكى البشرية. فقد أمركم الله بأمر بدأ به بنفسه ثم ثنى بملائكته المسبحة بقدسه ثم ثلث بكم أيها المؤمنون من جنه وإنسه. فقال عز من قائل قولا كريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم برضاك عن ساداتنا الحنفاء الأئمة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وتابعيهم وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين أعداءك أعداء الدين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. اللهم أبرم ليمننا ولأمتنا أمرا رشيدا يعز فيه أهل طاعتك ويهدى فيه أهل معصيتك. اللهم من أرادنا وأراد بلادنا وديننا وأمننا وأهلينا ومقدراتنا وعقيدتنا بسوء فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل شباكه في مكره
واجعله عبرة لغيره. اللهم عليك بالبغاة المعتدين من اليهود والنصارى والمشركين والملحدين وأديانهم وحلفائهم وأنصارهم وأتباعهم وأشياعهم من أبناء المسلمين المتربصين بالبلاد والعباد والدين. اللهم دمرهم تدميرا ولا تذر منهم صغيرا ولا كبيرا. أرنا فيهم عجائب قدرتك وأنزل عليهم سخطك ومقتك وعقابك وعذابك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولقهم الردى ولا تغادر منهم أحدا. وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم عاد وثمود. اللهم عليك بهم وبمحمد بن زايد محمد بن سلمان ومن كان على شاكلتهم ومن دار في فلكهم يا رب العالمين. اللهم اكفناهم بما شئت وكيف ما شئت. اللهم ألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا، اجمع شملنا، لم شعثنا، وحد صفنا، احقن دماءنا، اجمع على الحق كلمتنا، اجمع على الحق كلمتنا، اجمع على الحق كلمتنا. اللهم اسل سخيمة قلوبنا. اللهم تقبل توباتنا وأغسل حوباتنا. اللهم تقبل توباتنا واغسل حوباتنا وامحو خطيئاتنا وزلاتنا. اللهم عافنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا وتجاوز عن سيئاتنا يا رب العالمين. اللهم اسقنا الغيث. اللهم اسقنا الغيث. اللهم اسقنا الغيث. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم اسقنا الغيث ولا تهلكنا بالقحط والسنين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا ساحا عاما طبقا مجللا نافعا غير ضار. اللهم إن بالبلاد والعباد من الشدة واللأوى ما لا نشكوه إلا إليك، فارفع عنا ما نحن به يا رب العالمين. اللهم اسقنا الغيث يا رب العالمين. اللهم اسقنا غيث الرحمة في أوطاننا وغيث الإيمان في قلوبنا. اللهم ارحم الشيوخ الركع والأطفال الرضع والبهائم الرتع. اللهم اسقنا يا رب العالمين. اللهم لا تحرمنا فضل ما عندك بسوء ما عندنا. اللهم لا تحرمنا فضل ما عندك بسوء ما عندنا. اللهم اسقنا غيثا عاجلا يا رب العالمين. اللهم اسقنا غيثا عاجلا يا رب العالمين. اللهم اسقنا غيثا عاجلا يا رب العالمين هنيئا مريئا نافعا غير ضار يا أكرم مسؤول ويا خير مأمول. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالد والدينا وكل من له حق علينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم